أبدأ بذكر الله وأصلي على الزين اللي جمع خلقه ووحد هواها. حملي ثقيل ما تشيله بعريد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه مسلم. أيها الإخوة الكرام، يدل هذا الحديث على أن الله سبحانه وتعالى يقبل توبة العبد الذي ارتكب الذنوب في النهار. الله سبحانه وتعالى يقبل توبته ليلا، والذي يرتكب المعاصي والذنوب والسيئات الله تعالى يقبل توبته نهارا. فبسط اليد استعارة من قبول التوبة، أن الله سبحانه وتعالى يقبل توبة العبد ليلا ونهارا. الذي يعصي نهارا ويتوب في الليل الله تعالى يبسط يده. هذا يعني كان المعروف لدى العرب، شيء حسي عندهم، أن الذي كان يرضى من شيء فكان يبسط يده كأنه يقبله، وعندما كان يكره شيئا فما كان يمد يده. فلذلك هذا الحديث يقول: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. الله تعالى يقبل توبة العبد في الليل الذي يسيء في النهار، يعصي الله سبحانه وتعالى ويعصي أوامره ويعصي رسوله، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. يعني ليس هناك تخصيص في الوقت أو في إجابة قبول التوبة. الله تعالى يقبل توبة العبد ليلا ونهارا في أي وقت من الأوقات، ليس هناك أي تخصيص لقبول التوبة، حتى تطلع الشمس من مغربها، حتى قيام الساعة الله سبحانه وتعالى يقبل توبة العبد. وفي نفس الوقت يا إخوة الكرام، كأن هذا الحديث يشير إلى أن الله سبحانه وتعالى ينتظر عبده المسيء بالنهار ليتوب في الليل، ليرجع إلى الله، ليعود إليه، لا يكون من المصرين ويبسط يده بالنهار، ينتظر نهارا ليتوب الذي يعصي في الليل. فكأن الله سبحانه وتعالى يا إخوة الكرام يريد منا أن نتوب ليلا ونهارا خلال 24 ساعة، خلال 24 ساعة في أي وقت من الأوقات الإنسان يتضرع أمام الله سبحانه وتعالى ويقبل عليه الله سبحانه وتعالى، يقبل توبته. نسأل الله
سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المستغفرين بالأسحار ومن الذين يتوبون إليه ليل نهار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.